السلام عليكم الخوت ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الحباب؟ مزيان، كلشي بخير، مرتاحين شوية، هنيتون، الله يحفظكم يعطيكم العز. نهار زوين، فيديو زوين، نتوما زوينين وغزالين تبارك الله عليكم المغاربة ديالنا، وكنحبوكم ونموتوا عليكم. باش ما نطولش عليكم، جيت لهاد الجردة ديال رومبوان ديال مرجان، ايوا، وجبت معايا وليداتي، ودابا بقيت هاد الخدمة ان شاء الله غادي باش نمشي نخدم. بغيت ندير هاد الفيديو هذا، هما ناشطين، ها هما غنزيدكم ليهم. لاله خديجه، ها هي. بارك الله علينا. السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كيما مشيت دايره الروبله، انا مروبلاها الروينه صحيحه، كي دايرين مع الشموش والحراره وكل شيء. الشمس قابضه فينا ياك. دابا عاد الشمس، نهضر معاكم نيشان. دابا مشكلة الشميشه هي اللي ما كتبيناش مزيان، دابا شويه مزيان ياك. لا كان مزيان. نتوما كنحبوا المغاربه، كي دايرين؟ تعاودوا كلشي مزيان. شكرا لكم بزاف اللي دخلتوا شفتوا الفيديو ديالي ديال أييه. العبس، وصراحه مع الرسميه الزوينه. مشكل وقع لي في المونتاج الفيديو، ما كنا ضايفين بالنعاس مونطيتو، ما عرفتش الصوت، وانا مشكل الصوت طلع لي تما راه مصاوب مزيان، ولكن كليكيت عليه وشفتو الصوت ما خرجش، ما فهمتش ما علاش. فهمناش علاش. صافي تلحتو، ما بغيتش نولي نعاود نحيدو نسيبريمي، وراكم عارفين اليوتيوب لا حيدت فيديوهات بزاف هذا كيقولوا راه شي خلل ولا شي حاجه. هذا هو المهم هذا المشكل. النهار مشينا عند عكوستي. ما صورت لكمش. احنا معكم. ايوا قلت لكم الخوت، انا راه كنشوف هنايا راه شفت الطريق عمرات بزاف، كاين ديرونجمون داكشي علاش جلست. المهم قلت لكم ومشى في الفيديو هكاك ماشي مشكل. دابا حنا كنا عند عكوستي، تغدينا عندها. ايوا هي دوك شدينا الطريق من المرجع، من حي التازي حتى لهنا. دابا حنا في الرومبوان اللي كيدير مرجان حتى لافوار. هذه شرمشة الوالده الصراحه بالله. والله العظيم معايا كتسافر بزاف، كتمشي عند خوتها وحبابها وكذا وهذه. وعاد اليوم صونات عليا، ملي جات مسكينه صونات عليا، قالت لي انا جيت بغيتي تجي عندي. قلت لها الوالده توحشتك، وكنعيط في التليفون كنلقاك ديما مع عند الناس. ايوا هذا النهار وعلى ذكر الوالده، بغيت نقول لواحد الاخت ديما كتدخل كتكتب لي في الكومونتير. اختي خديجه علاش ما تسكنوش مع عكوستك؟ اختي ما عندكش فين نسكن انا عند عكوستي، ساكنه مع لوسي، وحنا راكي عارفه يسكنوا جوج الوايت، راه ما يمكنش بعيالاتهم دار وحده، ما يمكنش. يوقع المشاكل اصلا الدار عندهم فيها دو شومبر، يلا شومبر ديالها وشومبر ولدها والصالونات راه ديالها، وما صالحليش نسكن مع العكوزه اصلا. صافي من الاحسن، راكم عارفين يبقى الانسان هي بوحدها وحنا بوحدنا باش كنبقاو عزاز، راكم عارفين اللي كاين. انا سكنت معاها 11 عام، بركه بارك الله. ديك 11 عام راه حنا جبنا الثمن، صافي كل واحد سكن بوحديته، كان احسن كان افضل. وراكم عارفين اصلا الانسان سكن مع العائله من يفضل انك باش تبقاي عزيزه ويبغيوك. بحال دابا انا هكا، انا عزيزه كتبغيني كنمشي عندها، عاود انا كنتمنى تجي عندي، وهي هذيك حنا مزيانين. ودابا انا ساكن عند نسيبتي، وكنقول نتمنى من الله ان شاء الله ما سي عادي نضربها ديما فيما كيحيد يسهل الله عاوتاني كنبقى نقشب عليها شي دويره ان شاء الله، وعاوتاني نعيد انا من عند نسيبه بحال اللي راني كنفدي. هي جلست معنا في الدار القديمه، وانا عاوتاني جلست معاهم في الدار ديالهم القديمه، وحنا ولكن ما كنتمناش نجلس 11 عام. لا بزاف. الانسان يجلس واحد البركه على ما يسهل الله وصافي، على ما يتفاجأ. زعما صراحه الله نتقاتل مع الوقت ومع الزمان ان شاء الله، حتى يسهل الله ونشري دويرتي، وديك الساعه تيكون خير ياك خديجه. ان شاء الله يا ربي، ربي كبير، ربي حليم. ولكن الخوت دعموني باش نتقاتل باش نشري الدويره، دعموني مزيان. علاش حنا كنطلبوا الدعم من القنوات وهذا، راه كنطلبوا الدعم باش نبداو حتى حنا نتخلصوا ونتعاونوا على الاقل. هي بارطاجيو اخوتي، بارطاجيو وسميتو لي لايك ولي ومشاهدات وكل شيء. انا في الهضره بزاف ياكي صراحه. هضري على لا خذي راحتك. نقول لكم الحياه تستمر، وانا بقيت نقول الناس قبل عليا وقبل عليه. كي كيقول المثل هز ليه بالي وهزالوه بالو. والله يا خوتي كنت غادي للخدمه، وهي هذيك قلت ندوز للدار بعدا نتغداو عند الوالده، ومن تما كنجر وليداتي ونجيبهم معايا. انت والله العظيم في الرومبان ديال سميتو ديال المرجان. حنا نوريوها لكم.
الرومبان ديال المرجان، دابا قلت لهم والله تندير هنا شي فيديو عاد ديك الساعه تمشي نخدم، لحقاش الرومبان حدا مرجان فين خدام انا في لافوار، قلت لهم بعدا نديروا فيديو عاد نمشي نخدموا على راسنا وديك الساعه تيكون خير ياك. صراحه انا الناس غادي لافوار وريهم الناس غادي لافوار تنتاج ها والله لافوار الا غادي نات غادي الناس لافوار كيدوزوا للدايه. ورا لي زيد نهضر مع الحبيبات ديالي. وهي الشمس دابا مشكله ضرباني جيت العين لهيه فهمتيني. هاد البلاصه هذيك اييه هانت ايوا يا الحبيبات هانتوما شفتوا خديجه ولات مداخره شوفوا عويناتي ما شبعتش حتى النعاس والله العظيم لا من نهار العرس ياك من نهار ديال العرس من اول البارح ولكن العراسيه ما شاء الله والعروسه زوينه ظريفه وفريويحه بحالي كتضحك وكتهذا. انا اصلا لا فامي ديال ماما زوينين فريويحات كيضحكوا ناشطات ما عندهمش داكشي زعما تكبر ولا شي حاجه. زعما ملي كنجلس معاهم كنجتمع بهم كيعجبني الحال. كتكوني طالع عليك الدم كتجلسي تضحكي كتنساي الهموم ديالك وراه هكا واقع السعاده معايا. هاد الجرده تبارك الله في الليل فاش كنكون غادي خديجه والله العظيم الا عامره بالبشر ملي كتكون الصاد وهذا واو نتلاقى بيسرى هذا النهار الله يعينهم الصاد تجي يسرى وانا في لافوار دوماج راه يسرى كتجي الله يعمرها سلعه الله يعمرها سلعه وحق الرب العالي العظيم الى انسانه متواضعه ومزيانه وتبارك الله عليها. لا للتكبر لا والو من تواضع لله رفعه رفع شتناو تبارك الله. فاش تلاقيتها خيتي دعميني قالت لي مرحبا خويا وعلى راسي وعينيا ومسكينه ودعمتني ديك الساعات وقالت لكم الفيديو. مشينا عند انا وبابا دعمناهم صراحه باش انا النهار اللي خرجت درت عليهم فيديو جاوني شي منتقدين وعايروني قالوا لي علاش زعما علاش كتجيبي عليهم النفس هذاك ديوتي وهذا. قلت لهم انا صراحه هضروا معايا في الواتساب قلت لهم شوفوا ما تبقاوش تقولوا لي انا كنهضر بحكم انا دوك الناس جاو عندي وجلست معاهم اطابل ولقيتهم ناس طيبين. مثلا نتوما ما كتعرفونيش ولكن واخا يجي شي حد يقول لكم خايبين ما تثيقوش لان نتوما الا جلستوا معايا ولا شي حاجه غتعرفوني انا شنو كنسوى. يعني انا عرفتهم ناس طيبين ودراوش بحالنا بحالهم الله يعمر راسنا. ولكن قلتها لهم قلت لهم الا كان عندهم مشاكل داكشي بيناتهم انا ما عندي حتى دخل فيه. انا لو لقيت ما نصلح بيناتهم ما كرهتش لوجه الله ولكن باش ندخل فيهم ونقول لها انت مسخوط الوالدين ولا نقول له انت ديوتي ولا داكشي ماشي سوقي. انا عارفه يسرى بنيته ادبه صراحه خصكم تجلسوا معاها ابار اليوتيوب. حنا فاش جات عندي راه قالت انا مسكينه في اليوتيوب كنهضر انا وياه والله الا قبل ما نبداو الفيديو فاش جات عندي للدار راه واحد البنيته زوينه التمس منها واحد الطفله صغيره لداخل عندها كيكيشه وقليبها زوينه يعني عقلها عقل زوين والله يصلح الخواطر هادشي اللي كاين. واللي عنده شي عزيز الله يجمعو به واللي عنده شي حبيب الله يجيبو له بين يديه واللي كتبغي شي واحد الله يسهل لها تزوج به بزاف ديال الامور كنتمناوها لنا وللجميع. علاش؟ لان حنا قلبنا زوين وكنبغيو كلشي يكون زوين ومتواضعين وهذا ماشي انسان تواضع راه ماشي هو راه كاين اللي ما عندوش وكتلقاه تيشوف السما. وخديده من تواضع لله رفعه. نعم حبيبي الدعيات راه شدانا الله يخليك كملي. وينين الحبيبه ديالي نيني ماما لا اش كيقولوا لها شي شويه مولا الله ماما زمانها جايه جاك dormez-vous Sandrine matine din dan do عادل dormez-vous عاد ربنا قوتنا وعاد نفيقو. الحبيبات ديالي كبيدات خديجه نوريهم الزرقاء ورا لا انا الغزاله هي جالسه راه مثبته راه ضربها الشمس من عندي. ايوا ديري لهم باي باي هنا مع الشمس هي راه كيشوفوا فيك هكاك. خوتي انا نوريكم الجرده ونوض نتقعد نوريكم الجرده ونوضي سوليهم السؤال باش نمشيو بحالنا ما نبقاوش جالسين لحقاش عندنا الخدمه. هاك يلا اجي عندي اجي عندي هكا نحيدو لي هاد واخا يلا باش نوريكم الحباب ديالنا الحباب ديالي. انا بتسولني سؤال واحد نعم جاوبوني عليه بصراحه تامه. مرحبا كي جاكم اللوك ديالي نهار ديال العرس ديال بنت خالتي حبيبتي ردوا علينا في الكومونتير علما انه راه ما مشيت غير للكوافير
كره لا حتى حاجه، راه شعير يصوبتو غير بالبلاط طات وصوبت البلاك. دوزت عليه انا شعير طب ودرت عكاكه خفيف ودرت الماسكارا وصافي، ما درت حتى حاجه اخرى. قولوا لي كي جيتكم. وشكرا للحبيبه اللي قالت لي جيتي زوينه اختي خديجه، عاوناتكم الزوينين يا البنات يا الغزالات، يا ربي تعطينا وتعطيكم حتى ترضيكم يا ربي. امين امين مغاربه الله كاملين يعطيكم شي فرحه يا رب تبكيو يا رب. عليها، امين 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 شي فرحه آمين. تبكي العين يا رب يا رب يا تكونوا رب. جالسين ما عليكم ما بكم حتى تجيكم شي حاجه تفرح قلوبكم. عاودي حنا داتي وياكم كاملين. وأمة سيدنا محمد اجمعين. انا قبلت وبسلامه. باي باي. يلا نمشي لا عين عين نديرو شي تصويره هكا. ندير الصويره يلا هكا. النوءه. واحد لا، جوج ثلاثه. ثلاثه. زيدوا واحده اخرى زيدوا واحده اخرى. واحده اخرى. وي يلا نوريكم دابا الزردة كومبلي. هانتوما كتشاهدوا الفوت. المهم نوريكم غير واحد النسبة. هانتوما داكشي يا سلام، شي على الطبيعة فيها شحال غزالة. هانتوما شوف تبارك الله الطبيعة زوينة. هنا بالليل ملي كنكون هو هاد من سميتو من هنايا من لافوار كنتم غادي هكا دايز باش نمشي بحالاتي كنلقى الجردة في الليل عامرة بلان، وديك الرشاشات الماء كيطلقوهم باش كتزيد تبرد الدنيا. تبارك الله داكشي زوين وغزيول. كنقول يا ريت كنت انا مسالي شي نهار، ولكن ما عمري جلست. هانتوما كتشوفوا الخوت. يلا انا غادي حتى انا نخدم، وقلت لهم يلا نجلسوا واحد القسيم د الماء بعدا في الجردة ندير واحد الفلوق، وديك الساعات تيكون خير ان شاء الله ونمشيو نخدموا على راسنا. المهم انا خدرت خطيفه ديك هكا الخوت، ونقول لكم تبارك الله عليكم، السلام عليكم، تهلاو لي في راسكم، امح عليكم، باي باي. غدا ان شاء الله ندير شي فيديو اخر يكون زوين، وتهلاو في راسكم.